السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام، مرحبا بكم في قناة نت بروف خالد FLE تعليم اللغة الفرنسية. درس اليوم سيكون هو les homonymes et les paronymes. Les homonymes et les paronymes. إذن على بركة الله غادي نشوفو شنو هما لي زومونيم اي لي بارونيم. الوغ اوبجيكتيف الهدف ديال الدرس هو انني نعرف نميز ما بين لي زومونيم اي لي بارونيم باش نتفادى اخطاء ديال الاملاء، c'est-à-dire les fautes d'orthographe et de vocabulaire. Savoir identifier et écrire les homonymes et les paronymes pour éviter les fautes d'orthographe et de vocabulaire. غادي نشوفو les homonymes. شنو هما les homonymes؟ Alors les homonymes sont des mots qui se prononcent ou s'écrivent de la même façon ou les deux et qui n'ont pas le même sens. À l'intérieur de cette catégorie de mots on distingue plusieurs sous-ensembles. يعني les homonymes هما كلمات تنطق أو تكتب بنفس الطريقة ولكن ما عندهمش نفس المعنى. يعني النوع الأول من لي زومونيم غنشوفو لي زومونيم بارفي. هاد لي زومونيم بارفي هما كلمات تنطق وتكتب بنفس الطريقة لكن لديها معنى مختلف. إذن كما قلنا النوع الأول من هاد لي زومونيم غنشوفو لي زومونيم بارفي. هاد لي زومونيم بارفي هما كلمات كما قلت تنطق وتكتب بنفس الطريقة ولكن المعنى ديالها مختلف. عندنا هنا بعض الأمثلة. لا موس c'est un nom féminin singulier، يعني هو اسم مؤنث مفرد. هاد لا موس هي اللي كنلقاوها في الشجر sur un arbre. لا موس. هنا un mousse كيكون في لو باتو sur un bateau. un tour de magie مثلا كيكون عندنا في خشبة المسرح ولا كيكون عندنا مثلا شي ساحر ولا شي واحد غادي يلقي لنا واحد مثلا واحد الدور في ديال السحر، دونك كيتسمى ان تور دو ماجي. اما هنا لا تور هو واحد لو نون فيمينان سينغولي اللي كيعني لا تور دان شاطو مثلا صومعة او برج، او هنا عندكم ان نون فيمينان سينغولي. الوغ ان فاز pour mettre les fleurs كنقولوها حتى بالدارجة الفاز، دونك فاش كنديرو الورد. لا فاز سي ان نون فيمينان سينغولي اسم مؤنث كنلقاوها في البحر dans la mer. un moule donc le moule باش كيصاوبوا الكاطو كنقولوا le moule de gâteau. une moule féminin un nom féminin singulier كتعني un fruit de mer واحد الفاكهة ديال البحر. la voile un nom féminin singulier la voile du bateau الشراع ديال المركب. اما هنا لو فوال ماسكولين سينغولي كيعني لو فوال دو لا ماريي، هذاك الفوال ديال العروسه. لا باج كتعني الصفحه، لا باج دان ليفر. لو باج دونك هنا فيمينا هنا ماسكولين كتعني لو فالي دو روا، صافي الخادم. لو باج هو الخادم. لوي هنا عندنا دو فيرب كيتنطقوا بنفس الطريقه وكيتكتبوا بنفس الطريقه ولكن المعنى في لوي مثلا لو سيرك هنا ندعو، لوي سي دعا. لوي هنا يكترى يعني يكري. لوي هنا عندنا علاقة بالكراء، لوي ان ابارتمون اتسيتيرا. دونك هنا عندنا بزاف ديال ليزيكزامبل ديال لي زومونيم بارفي. النوع الثاني لي زوموفون. Les homophones, شنو هما les homophones؟ Ce sont des mots qui se prononcent de la même façon mais qui s'écrivent de manière différente et n'ont pas le même sens. يعني هما كلمات كيتنطقوا بنفس الطريقة ولكن الكتابة ديالهم والمعنى مختلف. الوغ كيفاش غادي نديرو باش نعرفو نفرقوا ما بيناتهم؟ خصنا نشوفو المعنى ديال الجملة بعدا حتى نقراو الجملة مثلا عاد نشوفو المعنى ديال لو مو ديال هذاك لوموفون في لا فراز. مثلا عندنا هنا دي زيكزامبل. لير يعني هنا ان اير كون ريسبير يعني الهواء اللي كنستنشقوه. هنا لير شوفوا الكتابة
مختلفة، أما النطق فما كيتغيرش. ليغ ليغ. ليغ هنا كتعني لا سيرفاس دان تيغان، يعني ليغ كيكون عندنا واحد المساحة، مثلا باحة استراحة. أو ليغ هنا كيعني ليبوك، يعني العهد أو القرن. أو ست يعني كتعني ان شيفر، رقم. ست adjectif démonstratif، اسم إشارة. ست يعني كرسي ديال لا طابل. ست هذه مدينة فرنسية، اون فيل. اون كان، اون كان ابيش، الصنارة ديال الصيد. اون كان لا فيميل دو كانار، يعني الأنثى ديال البط. ان سيرف كتعني ان انيمال، الأيل. ان سيرف ان بيزون دو موين اج، المزارع أو فلاح في العهد القديم. لي سير هما لي غريف دو ليغل، يعني مخالب ديال النسر. il sert le verbe servir هذا قدم. دونك عندنا بزاف ديال لي زيكزامبل هنايا. المهم هو اننا خصنا نفهمو شنو هما هاد لي زوموفون، ولا دونك نفهمو يعني. من بعد النوع الثالث في لي زومونيم، لي زوموغراف. لي زوموغراف هما كلمات تكتب بنفس الطريقة، تنطق بطريقة مختلفة وما عندهاش نفس المعنى. يعني تكتب بنفس الطريقة، عندهم نفس الكتابة ولكن نطق مختلف وكتابة مختلفة. نشوفوا أمثلة هنا. لي فيل دي تيسي، الخيوط. هنا لي فيس مثلا دي روا، أبناء، لي فيس. on dit mon fils, ton fils. un couvent de religieuses. les poules couvent، donc هنا le verbe couver، leurs œufs. تلد أو تضع. أو il est content، il est joyeux، donc هنا adjectif كتعني مسرور أو فرحان. il compte، هنا le compter كيعني raconter، يحكي أو يسرد، il compte des histoires. لي بارونيم. من بعد نمشيو شفنا لي زومونيم الأنواع ديالها، دابا نشوفو لي بارونيم. إذا كما قلت غادي نشوفو النوع الثاني، les paronymes. Les paronymes sont des mots qui se ressemblent énormément et se prononcent presque de la même façon, mais qui n'ont pas du tout le même sens. Ils sont à l'origine de beaucoup d'erreurs. يعني هاد les paronymes هما كلمات كيتشابهوا بزاف وفي النطق كيتنطقوا تقريبا بنفس الطريقة. كاين واحد الاختلاف بسيط ولكن ما عندهمش لو ميم سونس. داكشي علاش كيكونوا هما كيكونوا السبب في بزاف ديال الاخطاء في الاورتوغراف. مثلا عندنا ديزير وعندنا ديسير. ديزير شنو كتعني؟ دونك ديزير ريغاردي، ديزير كتكتب غير باس وحده، الوغ كو ديسير كتكتب بدوز اس، حيت اصلا اس ملي كيكون اونتر دو فويال كنطقو زد، ملي كيكونوا دوز اس راه كنطقهم دوز اس واخا كيكون اونتر دو فويال. دونك لو ديزير كتعني الصحراء. اما لو ديسير هو اللي ديسير معروف كنحطوه في يعني مع الماكله، ديسير مع الفخوي تو سا. بوازون بواسون، دونك لو بوازون هنا هو السم، بواسون هو الحوت. كوزان ابن الخال او ابن العم. او هنا كوسان، لو كوسان هو دي المخده او الوساده اللي كنحطو عليها راسنا. إليميني، دونك هنا هي أقصى، إليميني سيفيدير إقصاء، إليميناسيون. إليميني يعني هنا يضيء، إليميني. ألوغ نمشيو لالوزيون. ألوزيون إليزيون كيف ما قلت لكم كيتنطقوا تقريبا بنفس الطريقة، كيتشابهوا بزاف. ألوزيون مثلا هو الوضوح. هنا عندك إليزيون. إليزيون هو الغموض أو اللبس. بريفنير هي حذر. بريفنير مثلا كتحذر شي واحد أو نبهها. ألوغ كو
provenir مثلا تكون أو يعني نشأة جاية من نشأة. approuver يعني هي accepter. approuver هي accepter. éprouver شي مرات كتلقاو مثلا نقدروا نلقاو بعض الكلمات اللي كيكونوا ضد éprouver. alors من بعد سابتخ. دونك شوفوا الكلمات كيفاش كتكتب. سابتخ يعني كتكتب اس سي او بي تي ار او. الوغ لو سابتخ هذيك واحد العصا كيكون كيهزها مع مثلا لو غوا في العصور القديمه كيكون واحد لو سابتخ كيعلم كيتكا. مي هنا لو سبيكتر دونك هنا بالخضر الا شفتو الا لاحظتو باللون الاخضر يعني فين كيتشابهوا يعني فين كاين المشكل يعني فين كاين الاختلاف. الوغ لو سبيكتر كيف ما كتشوفوا كتكتب اس بي او سي تي او. لو سبيكتر كيعني هو الشبح حنا كنقولوا الخيال او لو سبيكتر او الطيف. شيفاليي دونك لو شيفاليي هو الفارس. اما شيفالي فكتعني شيفالي بالنسبة للشيفالي كتعني مثلا لو بانتر الرسام اللي كيكون يرسم على من كيحط هذاك لو طابلو ديك لاطوال اللي كيكون يرسمها على من كيحطها هي سميتها لو شيفالي. كونتاكتي دونك كونتاكتي بين كونتاكتي يعني تواصل او اي كونتراكتي هي لاكس دونك كونتراكتي كتعني مثلا دار واحد الكونترا جايه من لو مو كونتراكتي هي مثلا وقع عهد او مثلا عقده. انفوير شوفوا الفرق بين انفوير دونك انفوير هنا هي سو سوفي. انفوير هي مثلا هرب او فر. الوغ كو انفوير بهذا المعنى هذه بهذه الكتابه كتعني مثلا دفن شي حاجه ولا كتعني انفوير. افراكسيون كما كتلاحظوا الفرق فين كاين في الاو اف. افراكسيون مثلا هي جايه من فراكتور مثلا تكسير ولا تحطيم افراكسيون. اما انفراكسيون دونك فين كاين الفرق. انفراكسيون مثلا تقصير كتقصر في شي حاجه او كتخرق مثلا القانون او دونك هادو هما لي بارونيم. كيف ما قلت لكم في الاول يقدروا بعد لي بارونيم يكونوا هما دي زونتونيم. لي زونتونيم هما الكلمات المتضاده يعني لي مو دو سونس كونترير لي مو اللي عندهم معنى مضاد. مثلا évasion immigrer immerger émerger infusion effusion. donc عندكم هنا لي كونترير وهما داخلين في لي بارونيم. التقرير في الاخير اغوتونيغ يعني شنو ممكن اننا الخلاصه شنو ممكن نستخلصوا من هاد لي بارونيم لي زومونيم et les paronymes. Alors les homonymes sont des mots qui se prononcent ou s'écrivent de la même façon ou les deux et qui n'ont pas le même sens. هاد les homonymes هما كلمات كيتنطقوا ولا كيتكتبوا بنفس الطريقه ولكن المعنى ديالهم مختلف. فيهم les homonymes parfaits اللي كيتنطقوا وكيتكتبوا بنفس الطريقه مثلا la tour le tour. les homophones qui se prononcent فيهم عاود les homophones اللي كيتنطقوا بنفس الطريقه ولكن كيتكتبوا بطريقه مختلفه مثلا je suis prêt à partir il est tout près de toi. هنا
هو يعني قريب بأنه يمشي. il est tout près de toi يعني هو قريب منك. d'accord. et les homographes قلنا هما اللي كيتكتبوا بنفس الطريقة مي كيتنطقوا بطريقة مختلفة. مثلا les fils du tissu, les fils du roi. les paronymes هما قلنا كلمات كيتشابهوا بزاف في النطق ديالهم تقريبا بنفس الطريقة مي ما عندهمش نفس المعنى. مثلا conservation, conversation, approuver, éprouver, etc. كاين بزاف ديال لي مو. les homonymes et les paronymes sont très nombreux en français. Ils sont à l'origine de nombreux jeux de mots mais aussi de nombreuses erreurs d'orthographe ou d'emploi. يعني كيكونوا هما l'origine ديال بزاف ديال الأخطاء كما في الأورثوغراف في الكتابة. نتمنى أن إلا كاين شي مثلا تساؤلات أو شي حاجة مازال ما واضحاش ولا ممكن تخليوها لنا في لي كومونتير وأنا نكون سعيد أنني نجاوبكم ومرحبا بكم.